النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض الجيلي العادي خالص بتاعنا اهو. معايا 3 باكيتات من الجيلي. بسم الله الرحمن الرحيم. اهو بطعم الفراوله، اي طعم انت بتحبيه بقى، سريع وجميل ومن غير ما ادخل فيه اي حاجه اهو. وهحط كمان عليه معلقتين من السكر. هو اوريدي عليه سكر بس انا بحب ان انا احط عليه سكر. هحط دول 3 باكيتات هحط عليهم بسم الله الرحمن الرحيم 4 كوبايات من الماء المغليه بالشكل ده اهو. اقلب بعد ما ادوبه كويس قوي هحط عليه كوبايتين من الميه البارده. بسم الله الرحمن الرحيم. ميه بارده عاديه خالص من الحنفيه كمان، مش اي مشكله اهو. بسم الله. وهقلبه كويس. وعندي بقى موز اهو مقشراه، هقطع الموز في الاطباق بتاعتي اهو. ده بقى الموز، ده ده الجيلي اللي احنا بنحس بيه بقى، غير اللي احنا بنبقى نعمله بقى ونحط عليه بسكوت ونحط عليه مش عارف ايه. لا ماله ده زي الفل ساده اهو جميل. ولادي انا بحبوه كده بصراحه. هاجي بقى على الاطباق بتاعتي وهسكب فيها الجيلي. بسم الله الرحمن الرحيم. ايه رايكم بقى في شكل الجيلي كده؟ بذمتكم مش ده احلى واحسن وهو ساده كده وجميل من غير ما ندخل فيه بقى في بسكوت ولا مهلبيه ولا كريمه ولا اي حاجه؟ بالطريقه العاديه بتاعت اهالينا اللي كنا بناكلها بس واحنا صغيرين. حاجه حلوه جدا بصراحه. ولادي كمان بيحبوه ساده كده وبالموز. يلا بقى قومي يلا اشتري جيلي واعملي لولادك وابسطيهم. كل سنه وانت طيبه. مع السلامه.